السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا جيت تاني وجبت لكم البسبوسه بالمول العجيب. عندنا في المقادير ديال البسبوسه ديالنا، عندنا 2 كيسان ديال السميده، كاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت، 3 البيضات، دانون عادي، شويه القشر ديال الحامض، 2 خمارات، وحده فاني. نبداو على بركه الله. نديروا البيض في هاد الزليفه، نديروا عليه شويه تاع الملحه ونطربوه بشويه كيف ما كتشوفوا. نزيدوا عليه هاد الكاس ديال السنيده، نطربوا هادشي مزيان البنات. نزيدوا عليهم هاد الساشيه ديال ايديال ديال الفاني، نطربوهم مزيان. نزيدوا هاد الدانون العادي، بغيتو ديروه طبيعي، بغيتو ديروه بالنكهه، بغيتو ديروه. نزيدو الزيت، نزيدو هاد القشر ديال الحامض، نزيدو البنات هاد 2 خمارات، نزيدو 2 كيسان السميده اللي غربلتهم من قبل، هانتوما كيف ما كتشوفوا. هاد البسبوسه البنات راه كتجي زوينه ومن منكهها الحامض، قشره الحامض. وسهله في ساعه كتوجد البنات. الكيسان البنات ديال العنبه هزات لينا هاد البسبوسه، هانتوما كيف ما كتشوفوا ها القوام ديالها. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا نديروها في المول اللي دهناه بالزبده والسميده، هذا المول العجيب. نخليوها ترتاح واحد شويه، على الاقل واحد 8 دقائق ولا 6 دقائق. نخليوها ترتاح وندخلوها الفران وهو بارد. نخليوها ما نشعلوش الفران، تنحطوها في الفران عاد نشعلوه، وما ديروهاش طيب حتى ل 6 دقائق ولا 8 دقائق. ومني طيب ان شاء الله نرجع معكم.
ملي درنا هاد الطيبه البنات نديرو السيرو. انا ما عنديش الحامض اللي غادي نعصرو، هاد الطريف جبدته من الثلاجه من الفريغو عندي مكونجلي. نديرو عليها كاس الماء ونديرو عليه 4 المعالق ديال السنيده على حسب واللي بغيتو نتومايا. هانتوما كيف ما شفتوا، ونخليوه يطيب شويه، نخليوه يطيب شويه شي 5 دقائق هكاك ولا 6 دقائق، ونديرو عليه الكيكه ملي طيب لينا. انا درتها طيب في الفران وبغيت نوجد معكم هذا السيرو. هانتوما البنات ملي طابت لينا الكيكه قلبناها في هذا الطبسيل ديال التقديم وندهنوها بالسيرو. السيرو دافي وهي دافيه، هانتوما كيف ما كتشوفوا. كبوا عليها السيرو كامل البنات. ملي درنا البنات السيرو الكيكه نديرو سطرة الحليب في كسرونه، نديرو عليهم 3 المعالق ولا 4 على حساب اللي بغيتو نتومايا. ونديرو عليهم 2 معلقات ديال كريم باتيسري، ونخلطو كلشي مزيان ونديرو فوق البطيطيب. هانتوما كيف ما كتشوفوا. ونزيدو معاهم هاد شويه القشور ديال الحامض. حيت هاد البسبوسه ديال الحامض البنات، ونديروهم فوق البطيطيبو ونرجعو نقدموهم على البسبوسه. كيف ما كتشوفوا ملي طاب لينا الكريم باتيسري مع الحليب نديروه على ونديروه في المجمد. تجمد لينا شويه وذوقوه باش ما بغيتو. هانتوما البنات هو الشكل النهائي ديال البسبوسه، وبصحتكم وراحتكم. وما تنساوش البنات من التعاليق ديالكم الزوينه، ومن اللي لايك، واللي شاف اول مره قناه ديالي خلي لي ابوني.